انا تنظن على انه الحين تحاولوا ما امكن على انه يكون واحد الاتفاق باش هادشي يدوزوا عليه، فهمتي؟ انا ما تبعتش الاخير، التطورات الاخيرة شنو هي كل امانه، ولكن اللي خص الواحد دابا ولاد المغاربة هما اللي ضايعين. خص الحكومة والاخوان حتى هما اللي هما في الاضراب عاود شي شوية. الى عملتي نصب الاعين على انه خص ما تكونش الدراري ديالنا يضيعوا، ولاد المغاربة يضيعوا، ويرجعوا للمدرسة ديالهم في اقرب وقت ممكن. انا عندي الحفايض ديالي، اودي ما يمكنش تقبل على انه تمشي سنة كعود، راه باش تستدرك وباش هذا والعالم كله خصو، ولا سيما على انه كاين الاصلاح والاصلاح موجود. الحقيقة هذا هو الاستاذ راه اساسي بالنسبة للاصلاح.